Please بدي اعمل check out. عليا قررت ترجع على الهيبة. جاي وجايبة كل اغراضها معها. وام جبل بلشت التحضيرات للرجعة. يقبرني هالعريس، اشتقنا للفرحة بهالبيت. مرحبا عريس. جبل مش قادر ياخد قرار. بدي سكر القصة. بعد ما صرت مرتك ما تبلش تقلي كيف بدي اتصرف. بجي direct لعندك على البيت. ما بتعمليها. ما تجربني. شو عم تعملي؟ شو خصك انت؟ على وراه هذا الحيوان اليوم ما قتله. الهيبة طيلة شهر رمضان الكريم 10:30 المساء على ال MTV.